السلام عليكم، سلامة، صحة فطوركم، مرحبا بكم. بديت شوية، بديت بزاف واقيل قبل الوقت، معليش. واش راكم؟ Ça va؟ Vous allez bien؟ راكم بخير؟ مرحبا بكم كاملين، مرحبا ب tous les Algériens et tous les musulmans partout dans le monde. كمال مالك، سلام غنية، سلامة، صحة فطورك، وش راكي؟ نادية محمودي، الله يسلمك، صحة فطوركم. أبير أبيرو، صحة فطوركم. صبيحة، سلام. Ça va والله غير الحمد لله يا ربي. Mon fils il va beaucoup mieux، الحمد لله. Alors دخلت عليه ب les tisanes et tout, la vitamine C و paracétamol. الحمد لله il va beaucoup mieux. نحمدو ربي ونشكره، الحمد لله يا ربي. الحمد رايكم يسلمكم. ميرسي سمية، ميرسي، صحة فطورك. فتيحة، الحمد لله يسقسي عليكم الخير والربح، merci beaucoup. نصيرة نايت، صحة فطورك. فاطمة، bonsoir. Jasmin Noir، صحة فطوركم. سميرة تيتي، صحة فطورك. والله غير il va beaucoup mieux. صبيحة اسطنبولي، merci beaucoup. أم علاء، سلام. حبا، أم أمي، الله يسلمكم. نزيدو نستناو غير شويه برك، quelques minutes et on va commencer. البقلاوه، بقلاوه turque، بقلاوه carrée et بقلاوه roulée et aussi المقعده. Moi j'ai préparé la pâte, je l'ai préparée هاد العشيه وخليتها تريح، وخليتها dans le frigo ريحت وجبتها il y a une heure de temps à peu près. الله يسلمكم، merci beaucoup، merci. خيرة شيماء، ma fille vous embrasse. الله يسلمها، embrassez-la votre fille. الله يسلمكم، merci. Alors pour المقروط دقتو، je l'ai goûté, il est très bon. والله العظيم غير vraiment ما شاء الله، extra. D'ailleurs je le savais, hein, كي كان كي قليتو كملت، je le savais que يعني كان ظاهر مليح. سيسيما نسيمة بلا زوجي، سلامة. هذا وين أذن؟ واش هذا وين أذن في l'Angleterre المغرب؟ شفتي؟ الله يسلمكم، الله يسلمكم، صحة فطوركم كاملين ومرحبا بكم كاملين. Donc on va commencer، نربحو حنا شويه وقت comme ça باش ما نتعطلوش بزاف. بسمة يسلمك، صحة شريبتك انتي تاني. عسلامة عسلامة، مرحبا بناس تونس، عسلامة. حنا راهو عندنا واحد البرد في اسطنبول incroyable، برد الحال mais alors au point وين la chaudière راهي شاعله، au point alors il fait très froid والله العظيم، غير surtout داخل الدار. C'est normal هاد ال changement de temps هذا. Alors حنا نبداو بالشربات هي الاولى، نحطوها طيب. On en a pas pour longtemps. طيب بالخف، تبدا تغلي، نحسبوا لها كالعاده 10 minutes. Pardon، سامحوني. Chez nous aussi en France. ايه على بالي en France. حسيبة oui، عسلامة عسلامة ma chérie، مرحبا بك. Merci pour vos messages. تقلقتوا على وليدي وسقسيتوا عليه، يسقسي عليكم الخير. Merci beaucoup. انا خديت خلعه البارح في الليل، plutôt de bonne heure اليوم الصباح، وكي شفتو ça va mieux، الحمد لله. Il a pas perdu le goût et l'odorat، ça va، les courbatures بداو ينقصوا له شويه et tout، الحمد لله. Je vous remercie pour votre يسلمك نادية صبري، شكرا. J'adore le froid، مليح في وقته، حنا عيينا شويه منه، quoique hein، on est jamais satisfait حنايا الانسان. Alors البرد وعلاش il fait très froid، السخانه c'est trop et c'est comme ça. Pardon، دقيقه برك. Voilà. Alors, mes amis, on va commencer par شربات هي الأولى. يا أخي قلنا ديدي عسلامة، عليكم السلام ورحمة الله، آمين، بارك الله فيك، صحة فطوركم. بوداوي والله غير سامحيني، على بالك كيفاش يقولوا on est spontané، شغل نهضروا هكذا، نهضروا بالعربيه وكلمات بالروميه، الله غالب حنا les Algériens on est comme ça، هكذا مديورين. Alors باش نهضروا غير بالعربيه من المستحيل، بصح on fait le maximum، وتاني لازم ندخلوا شويه روميه باش يفهموا ناس الغربه. Donc والله العظيم غير je suis naturelle، نهضر هكذا محسوب معاكم و comme ça، voilà. Alors نبداو بالشربات. كاس سكر، الشربات تاع البقلاوه كاس سكر وكاس ونص ماء. Ah oui, ah oui, on est des mamans, exactement, exactement. Exactement. وكاين حنا انا شويه بزياده، فكاين بزاف اللي كيما انايا bien sûr، les mamans poules، y en a tellement. Alors انا ندير deux verres de sucre، زوج كيسان سكر وثلث كيسان ماء. Voilà. دوك نحبط لكم الكاميرا كي quand on va commencer. هذه برك انا درت زوج كيسان سكر، بسم الله، واحد زوج وثلاثة. أنا je vais faire une petite quantité، راح ندير un petit plateau، enfin plateau صغيور تاع بقلاوة carrée et quelques boudins تاع بقلاوة roulée. Donc voilà, et aussi une tranche de citron، ونعصر شوية قارص، enfin قيس à peu près une cuillère تاع العشاء. Voilà. نحركو الشربات ونخليوها طيب، نحسبو 10 minutes مور ما تغلي. Voilà. Alors دوكا نروح ندوب الزبده. Le sucre, on n'a plus besoin. Alors pour le beurre, انا ندير زوج مغارف، وكي تخصني bien sûr نزيد. ندير زوج مغارف par exemple، يعني la mesure تاعها، la mesure تاع ليدام، زوج مغارف تاع العشاء، زبده ولا مارغرين. مغنيه صح، c'est ça oui. صحة فطوركم. Non ah oui، صحة فطوركم madame، merci merci beaucoup، صحة فطوركم نتوما تاني. Deux cuillères مع نص كاس زيت. Alors انا حندير 4 مغارف. Allez نكملها الزبدة هذه 4 مغارف تاع الزبدة parce qu'on étale باش نجيبو هذاك، باش يجينا هذاك le feuilletage تاع البقلاوه. On étale chaque feuille, on étale le beurre والزيت. Mesure تاع الشربات، bon دقيقة نحبطكم déjà باش تشوفوا très bien. Alors mesure تاع الشربات c'est كاس سكر مع كاس ونص ماء، d'accord؟ كاس سكر وكاس ونص ماء. انا درت pour la quantité ماشي une grande quantité، يعني même الا بقات لي انا toujours je la garde، الشربات نسحقها. راشيل merci beaucoup، merci. Donc انا même الا قعدت لي شربات je la garde. انا درت 2 كيسان سكر و3 كيسان ماء. Donc هذا هو العبار، هادو هما les mesures تاع الشربات. On mélange هذاك السكر نخلطوه bien، de temps en temps il faut remuer شوية. Alors ونزيد الزيت، قلنا 2 مغارف تاع العشاء زبدة ولا مارغرين مع نص كاس زيت. انا حندير كاس زيت parce que j'ai doublé. Voilà ونخليها تذوب à feu doux en attendant de préparer les feuilles. Alors on a, comme je vous ai, comme j'ai posté la recette، قلت نديرها ب les noix، وانتم ديروا كيما تحبوا، تحبوا اللوز، تحبوا الكاوكاو، تحبوا ديروا واش تحبوا. Alors les noix concassées مريحيين في الخشين، هام ليك شوفوا voilà في الخشين، ما راهمش وما نديروا لهم والو، rien du tout، ni سكر ni قرفه. هادي c'est une recette turque، انا je vous donne la base، كل يوم نقول هاد الهضرة، انا نعطيكم la base، la recette d'origine، تسمى l'original تاع البقلاوه تاع الترك. Après نتوما vous modifiez كيما تحبوا، تحبوا اللي يحب يزيد لها قريفه يزيد لها، اللي يحب يدير تشمخوها شوية بالمزهر، je sais pas, moi j'ai jamais essayé. Donc هكذا هما يدردروها هكذا، que ce soit لوز، que ce soit جوز، que ce soit voilà la pâte filo normale يوفكا. هايليك la pâte filo، انا نخليها هنا على يد ونجبد ونوري لكم. Attendez جيب لي ربي ما راكوش تشوفوا مليح. هكذا normalement c'est bon, vous voyez. Bon alors البارح قريت message قالوا لي ça dérange les الكتيبة، les messages. اللي باش يحب واحد يحب يشوف clairement il faut juste glisser le doigt. هذا ما كان يتنحاو les messages وتشوفوا très très bien. Donc voilà انا حندير في هاد le plateau، تحبوا ديروا تاع الزجاج، تحبوا ديروا تاع الحديد، c'est à votre choix. ندهن le plateau كامل ونبدا ندير في الورق، ما ننساوش الشربات كي تبدا تغلي. On va compter 10 minutes ونطفيو لها الفرنو. Voilà. Alors, نجبد qu'est-ce que j'aurais besoin? J'aurais besoin une louche, c'est voilà. Et c'est bon. حسينة صحة فطورك يسلمك. Voilà. Bon الزبدة مع الزيت راهم دابو، شوفوا راهم دابو. Alors, faut pas qu'on oublie le شربات. راكو تشوفوا normalement يا اخي، ماكوش بعاد، ça va, vous voyez bien. Voilà، انا ندهن le moule هو الاول. Voilà، ونبدا ندير في les feuilles. بسم الله. Les feuilles لازم de préférence يكونوا جدد، يكونوا ملاح. هامليك انا حندير exactement كيما البوراك تاعهم. نحكم الورقة en deux ونحطها. Voilà. وندير un tout petit peu، pas beaucoup، شوية تاع ليدام نمشيوها شوية. ونحبط كي ندير ليدام نحبط هاد les côtés. كنزة عسلامة، صحة فطوركم. هذه حنقص لها غير شوية برك. Voilà، donc زوج بزوج. انا ندير une bonne quantité من التحت. Par exemple ديروا 10 feuilles، ديروا. صحة فطورك نسيحه. عبد الصامد، non pardon، اسمك ABDESSEMED اسيا، الله يسلمك، merci. Donc voilà، moi j'aurais aimé ندير لكم بقلاوه تاعنا ولا تاع قسنطينه ولا، mais الله غالب elle est plus. Alors les feuilles نديرو suivant، انا ندير à peu près une dizaine، une douzaine de feuilles. Voilà, jusqu'ici راني درت 6 feuilles. Alors كي نديروها بالزبده وحدها ما تجيناش مليحة، بالزيت وحدها تاني ما تجيناش مليحة. باش تجي croustillante وتقعد croustillante لازم on fait le mélange هذا تاع الزيت وزبده. Alors شحال قلنا درنا؟ 2 4 6 6 ولا 8، bon peu importe. هب الله يسلمك، صحة فطوركم. Ça va, ça va, Nia Med. Ça va, الحمد لله. Je me suis reposée, ريحت واحد السويعة، رقدت. Ça va beaucoup mieux. نحمد ربي ونشكرو، الحمد لله. Quand on passe une nuit blanche, c'est pas évident. والله العظيم غير c'est pas évident. الحمد لله يا ربي. Alors بداو يدخلوا لنا هذوك les charlatans. بسم الله. شاناز Abdoum, c'est rien, c'est moi qui vous remercie, c'est avec un très grand plaisir. خلاص اليوم نختموا les lives تاع رمضان ان شاء الله. ربي ان شاء الله يتقبل صيامنا وقيامنا. وان شاء الله نستقبلوا العيد، عيد الفطر، بالصحة والهنا ان شاء الله. والله ما على بالي شحال درت les feuilles، يعني ندير برك. Voilà. Bon, c'est bon. نكون درت une dizaine ولا 8 ولا ça suffit. Voilà. Lina, merci. Mayouya, يسلمك ma chérie, merci. صحة فطوركم نتوما تاني. Alors maintenant ندير الجوز. هادي ça fait quelques minutes اللي بدات تغلي، نزيدو لها 5 minutes ونطفيو الفرنو. ندير الجوز، نغطيو la pâte، ماشي شرط نديرو une quantité، نغطيو la pâte. Mais les Turcs انا هكذا شفتهم يديرو، يغطيو la pâte كاملة بالجوز ولا باش تحبوا نتوما. Alors الجوز كيما قلت لكم درتو sans rien du tout. هاوليك voilà، نزيدو نديرو la même opération. تحبوا ديروا بالورقة تاني c'est possible. Alors انا راني نقطع les chutes، نبدا بهاد les chutes هادوما pour ne pas gaspiller، كامل نحطهم هنا. شوفوا les chutes اللي قطعتهم كامل نحطوهم هنا. Voilà. صحة فطورك وشكرا جزيلا. C'est avec un très grand plaisir. الله يجعلهم ان شاء الله في ميزان الحسنات يا رب العالمين. Voilà، ونديرو شوية تاع ليدام. راهم يديروا رسالة في شحال شفناها الرسالة، mais elle est magnifique. Voilà. Alors هنا من الفوق نديرو le maximum de feuilles. Ah non, لا لا ما يحبش ربي. Faut pas gaspiller jamais. باش ربي العزيز يبارك لنا. Il faut jamais gaspiller, jamais, jamais, jamais. نديرو le maximum pour ne pas gaspiller. Déjà de un ربي العزيز امرنا باش ما pour ne pas gaspiller، ومع la cherté de la vie الانسان il doit faire attention. Voilà. Alors شحال درت هنا؟ نقولوا 4. Voilà، مع هذه ça fait 6. ايه فين تاع الرسالة يا حسراه. Bien sûr راهو traduit en turc. ونزيدو نديرو هاد les chutes هادو. Voilà. انا برك je dois la couvrir parce que باش ما تنشفليش. Donc نكملو هادي. On va attaquer rapidement. ندير quelques boudins، ما نديرش بزاف تاع roulé. بقلاوه roulée. Alors راني طفيت على الشربات، c'est bon. نحي la tranche de citron، راني نحيتها، والشربات راني طفيت عليها. Parfait. نكمل هاد le plateau، نحط le four يسخن. Alors الطياب تاعها طيب à 180 degrés pendant à peu près 15 minutes، 15-20 minutes، pas plus. فريدة سلام، عسلامة، صحة فطوركم. دنيا يسقسي عليك الخير، ولا غير il va beaucoup mieux، الحمد لله، الحمد لله يا ربي. Moi je pense pas que c'est le coronavirus، je pense pas، خاطر ما خرجتش كامل من الدار. انا وليدي بسلامته ما يحادرش. Alors quand il a fait chaud، اليامات اللي جازو كان يرقد طاقه محلوله، il adore la fraîcheur، donc je pense que c'est une grippe، mais حنا التوسويس نخافو، c'est normal. دوك واحد يولي راسو يوجعو، hop يتوسوس. Voilà. هنا والله ما على بالي شحال درت، je sais pas الا راكو تحسبوا، je sais pas. نقول لكم 2، 4، 6، 8، à peu près une dizaine. نزيد شويه. Mais من بعد كل واحد كيفاش يحبها، كاين اللي يحبها عاليه بزاف، كل واحد كيفاش شحال يحب يدير، combien de feuilles. 8. Eh, très bien. Alors نزيد هادي ولا خلينا نزيد تاني زوج وريقات و c'est bon. Alors هادي على زوج ونزيد تاني هادي على زوج والسلام عليكم. Voilà. Alors هنا les Turcs عياو من الفوق كامل يديروا لها غير الزيت، et ça donne une très belle brillance. Voilà. Alors les chutes الاخرانيين نحطوهم ونحطو هاد زوج وريقات الاخرين. Non, je préfère les chutes نحطهم منا. دا استناو تشوفو، نقسمو هاد الورقه هادي en deux، نحطو هادي هنا وهادي منا وهاد الزوج هنا. Voilà. ودركا ديروا لها ليدام et on va la couper. Alors انا واش ندير؟ ندخلها les bords هادوما هكذا شويه، un tout petit peu. Voilà، ونجيب موس نقسمها. بسم الله. ال four من تحت ومن فوق ventilo، وإلا ما عندكمش ventilo طيبوها من تحت ومن بعد تشعلوا لها من الفوق، mais de préférence ventilo. لا لا لازم النوض. Alors نقسمها en deux. بسم الله. ونزيد لها en trois. Même chose de ce côté là. نقسمها، قسمتها على زوج ونزيد نقسمها على ثلاثة. نعاود ندور de ce côté là باش نقسمها منها، quoique après مور ما طيب نزيدو نقسموها، donc il faut pas trop se casser la tête. Voilà. Alors هنا نقسموها كيف كيف. هكذا كبيرة ما تجيش شابة، donc نديرو القيس تاع البقلاوة التركية des carrés. سميرة ma chérie عسلامة، قولي لي tu m'as pas rendu la réponse، المقروط كيش جاك؟ انا على حساب التصويره خرجي شهي. واش الموس هذا ماشي قاطع ولا شنو؟ Voilà c'est bon. Alors هكا نزيدو une louche ولا enfin une louche هكذا، نزيدو نسقيوها بليدام. تشوفوا تراك شحال يديروا لها ليدام من الفوق، incroyable. Voilà هادي نحطها de côté، نحط ال four يسخن، pardon نحطو 180. Voilà، ودركا ندير quelques boudins تاع الزبدة، راهي من تحت، انا نزيد شوية زيت هنا. Voilà نديرو quelques boudins تاع بقلاوه roulée. Ça va, vous voyez bien? Il est très bon. Eh bon, merci Samira, merci. بصحتكم. نوال bonsoir، مساء الانوار. Alors البقلاوه roulée انا ندير لها زوج ورقات، bien sûr بالورقة ندهن. شفتو عملت كي حبت تبدا تيبس. Donc voilà نبداو. ندهنو شوية هكذا هكذا، pas beaucoup. ونديرو beaucoup plus هنا وين نديرو le rouleau هذاك تاع الحلال. هاوليك. Alors انا واش ندير؟ ندهنو بالزيت. Voilà. نزيد la deuxième feuille نحطها فوق خطها. J'essaye نحطها exactement فوق خطها. نزيدو شوية تاع الزيت. Et oui, c'est la pâte filo, oui. وندردر هنايا هكذا نرمي شوية جوز، pas beaucoup. غير في النص برك، ما نلحقوش les bords. ان شاء الله خير راكم تشوفوا bien برك. J'espère que vous voyez bien. Attendez. Voilà. Comme ça c'est mieux. Parfait. Je prends le moule. انا ندير هذا في هذا 20 sur 20, 20 centimètres sur 20 centimètres. ندير له شوية تاع ليدام. ندير le rouleau هنايا. Surtout pas, il faut pas trop serrer. ما نزيروش على le rouleau. هنا راهي يبست لنا شوية. Moi je vais faire ça. كي تشوفوا les bouts هكذا شوية يابسين. Voilà. On fait ça, un accordéon, ونجبدو le rouleau تاعنا et ça nous fait. Donc je vais vous montrer. Ça nous fait ça. Voilà. Alors, on va recommencer. Les bouts, ولا غير نشفوا شوية. Alors moi je fais ça, نحيل شوية les bouts. الله غالب. مع لي طاقة راهي محلولة، donc الهواء يدخل. هنا c'est bon. Alors نديرو ورقة الأولانية نديرو لها ليدام ونزيدو la deuxième. J'essaye de faire vite باش ما تنشفليش الورقة. Voilà. Merci Samira, merci, merci Habibti. Alors, هذا قصتو شوية بال Voilà, on roule. Voilà. نزيدو un autre. Le temps اللي يسخن لنا ال four و le temps اللي يخلص لنا ليدام. هاو قريب يخلص. Vous voyez, c'est très simple. وتداوم ما تقعد ولا غير يقعد le croustillant تاعها. لا لا، راهي مغطيه، راهي محطوطة على سريبته، une bonne serviette ومغطيه تاني. لا لا، مغطيه راهي، voilà، وتحت النيلون تاعها. Mais الهوا، كاين الهوا. ايه، لو كان نخليوها هكذاك تولينا كارطون. On est obligé de la couvrir. Donc voilà. ونحطو، on essaie كي نحطوها on serre pas، ما نزيروش. دوك نفهمكم باش تطيب لنا هنايا في النص. Il faut pas trop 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 la coller، نخلوها هكذا تتنفس شوية مع اختها. Voilà. Alors نزيد le dernier boudin ونحطهم يطيبوا، نتهناو من البقلاوه. Et on va attaquer المقعده. خلينا نحي لها هاد les bords. وكي نحطو le boudin، bien sûr نحطوه وين تخلص la pâte. Voilà. نزيدو ورقة والسلام عليكم. نحيو شوية هاد les bords. Alors شفتو هنايا شوية تاع الجوز، ما لحقوش، والله ما لحقوا 500 غرام، واحد 300 غرام à tout casser. الله يبارك، يديروا لكم un plateau et un bon plateau يعني. Voilà. C'est bon. انا نزيد شوية زيت على هاد الزبده. شوفوا، قعدت لي غير un tout petit peu. نزيد شوية زيت وندهنها من الفوق et on va enfourner. هادي je l'ai abîmé شوية هاد le boudin. Bon, c'est pas grave. Voilà. Et on va la couper en deux. هكذا à peine. Voilà. Alors انا نحطها طيب، هي ندخلهم en même temps هي. هي والبلاطو هذا تاع نحطوهم يطيبوا. راهم 170. Voilà. On a fini. هذا il faut jamais le laver. نخليو الحطب الزيت تشربو، donc نحيلو برك شوية زيت ونخليه de côté ينشف يشرب ديك الزيت هذيك تاعو، من بعد نخبيه. نخبيو هاد la pâte filo. Alors, un paquet de 500 grammes, c'est ça, Yaché. Eh, un paquet de 500 grammes, khir ou baraka. يسلمكم, merci beaucoup. Alors, نجيبو Alors, on va juste nettoyer la table. ونجيبو la pâte تاع المقعدة. أنا j'ai tout préparé. Alors, je vais faire مقعدة. J'ai posté يا أخي les ingrédients. La pâte كيفاش نديرها. Donc, ce qui fait, أنا ندير comme عدلي اللوز. أنا je la préfère بالغرس. Donc, je vais faire شوية بالغرس وشوية باللوز. Qu'est-ce que vous avez mis dans la farce? تاع البقلاوه j'ai rien mis. Alors درت الجوز هكذاك ما فيه والو، مرحي grossièrement وهكذاك. Les Turcs ils mettent rien، ماشي كي البقلاوه تاعنا نديرو لها السكر ونديرو المزهر ونديرو non، هما يخلوها هكذاك، soit يديروها ب la pistache ولا باللوز ولا بالجوز، ما يديروا والو وتجي مخالفة ومبدوعه، تجي تشهي. Voilà. Alors هاي la pâte انا جبتها من قبل، غادي نوريه هنا. هاي ليك. Alors c'est la pâte تاع العرايش، la pâte تاع انا هاد la pâte ندير بها كلش، ندير بها العرايش، ندير بها. Est-ce qu'on peut le faire avec la pâte yufka? La pâte yufka هادي واسمها yufka، la pâte filo les Turcs يعيطوا لها yufka. La pâte yufka هذيك اللي درت بها le plat turc beyti kebab، non on peut pas la faire. بقلاوه turque soit on la fait ب la pâte filo soit la pâte fait maison. La pâte fait maison هذه هي. Donc voilà هاي ديك la pâte. انا وجدت الغرس هاوليك. Alors j'ai préparé الغرس et j'ai préparé aussi pour gagner du temps, j'ai préparé aussi العقدة تاع اللوز هاي ديك. Donc voilà, pour faire vite. Alors واش نسحقو؟ انا نجيب d'abord le moule، هذه نخبيها من شحال نديرها معاكم pour gagner du temps، ما نقعدوش هنا، نديرها من بعد. Voilà. درك واش نجيبو؟ ولا حبيتو ولا معليش. نفرغ كويس اتاي. بسم الله. ايه حقا نوريكم المقروط. Attendez, je vais vous montrer. Quoique خويا دار فيا حاله من قبل مسكين، شهيته فوق اللازم وهو صايم، ربي يغفر لي، alors que il adore. هاوليك. Alors معسل تعسيله وحده. شوفوا. Et je vous assure que العسل دخل لداخل وراهو vraiment extra. حشمت ندوق قدامكم parce que جا بزاف بنين. C'est pas pour me vanter, mais il est extra. ماشي مليح نقول لكم ماشي مليح. Voilà, j'allais vous le demander. باهية يسقسي عليك الخير ولا غير الحمد لله. Il va beaucoup mieux. الحمد لله يا ربي. لو كان وليدي راهو محسوب في حالة impossible ندير live وندير البقلاوة non ما نقدرش والله ما نقدر. واش من الخاطر. الحمد لله يا ربي، الحمد لله الحمد لله. ربي ان شاء الله يشفي كامل المؤمنين يا ربي العزيز يا ربي ان شاء الله. انا je vais نجيب le plateau qui va au four. يا ربنا. Voilà. واش نسحقو aussi باش ما نوضش نجيب الموس. Et c'est bon. Et on va étaler plutôt ربي العزيز هاد الطابلة هادي ورم. Voilà. يسلمكم حمد رايكم يسلمكم. ميرسي. بسم الله. Alors راكو تعرفوا la pâte تاع العرايش نسيسوها. هاد la pâte هادي تاع كيلو فرينه ونص ريت ليدام. Surtout كان الماء وما زهر درت غير شويه le temps اللي نطمت برك. Mais هادي vraiment لازم تريح. بعدو Il me reste beaucoup de glaçage. Quel glaçage, Badou? الطلية. الطلية ça se conserve, الله أعلم. Normalement ça se conserve. واعرة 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 نفيسة. Oui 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 oui. الكبيده واعره. وقد ما يكبروا قد ما يكبروا on est comme ça, on est comme ça. كاين الماء هنا je pense تاع لاتاي. واعره oui تاع les boules de neige. تقعد ويلا قعدت y a aucun problème. Normalement ça se conserve, ça se conserve الطليه. Alors هادي يسحق نحلوها رقيقه. J'ai toujours congelé. Ah très bien. Hey, Lexonia, elle a dit que moi j'ai toujours congelé. Une boîte hermétique, voilà, en plastique et c'est bon, exactement. Non, تقعد تقعد طلية, je sais que تقعد. Alors, هادي تاع المقعدة, c'est un gâteau. Que j'aime beaucoup. C'est un gâteau traditionnel. J'aime bien. تعجبني هاد. Voilà. Alors نحلوها رقيقه parce que كي نديرو الغرس ولا نديرو la farce اللوز ولا غرس ولا نديرو un boudin, plutôt on étale, ومن بعد ندوروها, donc يجينا un boudin. Alors ça va, كملتوا حلوتكم؟ Espoir, merci beaucoup. Donc voilà, c'est bon. Moi je préfère, je vous cache pas, je préfère تاع الغرس de très loin. ان شاء الله. وعلاش نسيمه اسيا لا اسيلا؟ Ça va, الحمد لله, ça va. Pourquoi tu vas refaire? Alors هنا دركا نقطعو هكذا نديرو voilà ونزيد نقطع هنايا parce que هنا la pâte راهي شويه خشيشنه. Et je roule. بسم الله. Je commence à rouler المقعده. راكو تشوفوا mes amis, vous voyez bien. ورينا oui حكينا ولا ورينا العيد في تركيا. العيد في تركيا ولا غير c'est à peu près كيما حنا دراري يلبسوا ويشريو لهم حوايج العيد و les ballons و c'est-à-dire il a un genre. لغة الضاد عليكم السلام صحة فطورك aussi. Ah très bien, vous voyez bien. شوفوا دقيقة باش نقول لكم سامحوني دوك نعاودو نوليو لهاد le sujet. انا ما نديرهاش un gros boudin parce que مع اللي تزيد تنفخ شويه باش ما تجيناش كبيره، نحبها متحوفه. Voilà. Voilà هكذا ça suffit. سامحوني نطلع البقلاوه راهي طيب. Voilà هنا تحبوا تلصقوها بال blanc d'œuf, c'est possible. انا لا لا حنحكمها برك هكذا. Je la pince, je pince la pâte مع la pâte مع la pâte la pâte مع la pâte. Donc voilà وشوفوا شحال درتها رقيقه. شوفوا voyez, la pâte elle est fine. الغرس راهو كتر من la pâte. نقول لكم حاجه، شفت الغرس المليح mais الغرس تاع هنا enfin c'est تاع les Syriens. بسم الله. نقطعوها environ 1 centimètre. Non, المقعده c'est un gâteau algérois traditionnel. بسم الله. Le couteau, il faut qu'il يكون قاطع. Et ça nous fait ça. مع اللي تزيد تنفخ شويه في الكوشه. C'est joli, c'est mignon, vous voyez? Ça nous fait ça. Voilà. انا ما نحبهاش كبيره المقعده، نحبها صغيره. Ici Constantine, مقروط بقلاوه غريبيه. Ah oui, ah oui. Ah كيف غريبيه. نزيد نفتح شويه الطاقه، il commence à faire chaud يا ناس. Allez hop, حليت الطاقه خاطر ما نعسلهاش parce que تجي bon la pâte elle est pas sucrée. La pâte درت لها شويه تاع منيره. عليكم السلام، صحه فطوركم aussi. درت لها شويه تاع la levure، pas beaucoup، خاطر ما درتش كيلو، درت رطل. Alors كيما قلت لكم الغرس هذا il est extra, il est vraiment magnifique. C'est pour ça qu'il faut la mettre au frigo. انا جبتها باش ما نقعدش ما نبطاش معاكم، il faut تتحل وهي بارده. Et الغرس والعقده aussi انا نحطهم باردين في انا je vais mettre شويه زيت هنا في le couteau باش ما يلصقليش. Voilà. يا حسره، oui oui، هي الاصل تاعها avec les amandes، بالعقده تاع اللوز، ويديروها aussi بالغرس، mais انا je la préfère بالغرس. تيما دريك صحه فطورك، merci. Donc voilà. رانا كملنا le boudin هذا، دوك ندير un tout petit boudin باللوز نصغر على هذا باش نحي البقلاوه نحط هذه طيب. بقلاوه c'est bon, on en a pour quelques minutes. Voilà، ومن بعد on nettoie، نحيو الغرس هذا نحطوه بجيه، وهذا ثاني comme ça et on refait l'opération. C'est très simple. Voilà، هذه نكملوها من بعد. Je vais la mettre ici. الغرس aussi. نطلع هذا ثاني، نطلع البقلاوه. Alors بقلاوه roulée طابت، مازالت انا قويت شوية الفورنو، زدت شوية للفورنو pour باش تكمل طيب لنا vite fait. Alors هادي نزيد نفتحها شوية، je vais نحلوها شوية. ندير لها voyez comme ça c'est plus facile. Alors انا درت تاع اللوز parce que قعدت لي la farce. Parfait. هبه. Ah oui. واش من المقروط بصح؟ مقروط العسل ولا مقروط قسنطينه؟ شوفي la pâte كي تعيينا سبحان الله، ها نعرفوا بلي تجي شابه. Pardonnez-moi، نروح نطلع ال four. مازال شوية. مازال ما طابتش. Résumé تاع البقلاوه. شوفي ça dépend نتوما شحال déjà شحال ديروا la quantité. انا درت dans un moule، درت بقلاوه roulée ودرت بقلاوه carrée. Donc un résumé. Alors في le moule déjà دوبو زوج مغارف زبدة، زوج مغارف زبدة مع نص كاس زيت ولا 2 cuillères de margarine. شوفوا نتوما باش تحبوا ديروها. Alors 2 cuillères تاع زبدة مع نص كاس. انا درت جاتني juste درت 4 cuillères de beurre وكاس مقروط العسل. Très bien، صحة ولهنا. Très bien. Donc درت اش كنت نهضر يا ربي، زوج مغارف قلنا زبدة وكاس تاع الزيت. Voilà، ونديرو نخليوهم يسخنوا très bien. ومن بعد il faut beurrer le moule اللي نديرو فيه، نديرو له شوية يدام. ومن بعد chaque قيس le plateau، chaque كل ورقة انا ندير بزوج ورقات، كل ورقة ندهنوها شوية بهذاك le mélange تاع الزيت والزبده un tout petit peu، ماشي بزاف، ونمشيو بال pinceau. تلحقي à peu près 10 feuilles ولا 12 feuilles ولا 8 feuilles. ديري la farce. Alors la farce انا درتها بالجوز concassé sans rien du tout، nature، ما فيه والو. درت له رحيتو خشين شوية ورميتو هكذا، درتو فوق البقلاوه، فوق la première couche، يعني les 10 premières feuilles. رميت هذاك دقيقة اختيتي عسلامه، رميت هذاك الجوز ومن بعد la même opération، même les chutes تاعك تقدري تدخليهم في الوسط، faut rien jeter. ارمي هذاك، زيدي عاودي تاني tous les deux feuilles ليدام، tous les deux feuilles ليدام، et c'est tout. هذا ما كان. C'est vraiment c'est très facile. ومن بعد قطعيها وزيدي ديري لها à peu près une louche، une petite louche تاع ليدام من الفوق، وقطعيها وحطيها طيب. Il faut réchauffer le four à plutôt préchauffer le four à 180 degrés وحطيها طيب à 170 pendant 15-20 minutes. والشربات من قبل الطيب bien sûr. Voilà، وهاي ليك تاع اللوز، هاي ليك المقعده تاع اللوز. Donc voilà. اختيتي عسلامة، مرحبا بك، صحة فطورك. يونس il va beaucoup mieux، ولا غير الحمد لله، يسقسي عليك الخير. الحمد لله يا ربي. Ça va، راهو مع les tisanes، la vitamine C. Donc تاع اللوز elle est plus facile، à peu près 1 cm ونقطعها. ايه mais البنه je préfère تاع الغرس. Voilà، شوف et la pâte elle est fine، ما تزيد تنفخ لنا شوية في الكوشة، c'est bon. D'ailleurs سبحان الله تاع اللوز تجي plus grande، légèrement un peu plus grande على تاع الغرس، parce que الغرس يعمل كلي ينطلق. ايه المقعدات، oui oui. انا هادي par contre ولا غير ناكلها هكذا بلا ما نعسلها، ولا ندير لها هكذا légèrement avec le pinceau، ما نديرلهاش بزاف العسل. عليه يا ربي طابت هادي، c'est bon. طلعوا عليها برك من تحت. Très bien، impeccable. صلاة على النبي. شوفوا شحال جات شابه، une belle dorure وتنفخت، وشوفوها من تحت. Voyez une belle dorure. Donc حنا هكذا سخونة. Attendez 2 minutes. Bon القاعدة، سمحينا 2 minutes. لازم هكذا سخونة والشربات باردة نسقيوها. اخي راكو تشوفوا، voyez bien. Alors دوك نزيد نجيب le moule الاخر. شوفوا تاني من التحت، je sais pas الا تقدروا تشوفوا. Voilà طابت très bien ce qu'il faut. Alors دركا نسقيوها بالشربات. بسم الله. Très bien، راهي باردة. راكو تسمعوا et je vous assure que le croustillant تاعها يقعد هو هو وشحال من نهار. ونخليوها bien sûr، il faut pas la toucher حتى تبرد وتشرب لنا الشربات تاعها. انا قعد لي à peu près نص كاس تاع شربات، ما بقاتليش بزاف. Alors وهي سخونة هكذا باش تلصق لنا، نديرو لها شوية تاع un peu de pistache. جميلة سكان، عسلامة، صحة فطورك aussi. وداد ميرسي. والله غير elle est très facile puis elle est présentable وما تعيش وبنينه، فاللي يحب البقلاوه تاع الترك. Voilà. Allez صحة ولهنا كملنا البقلاوه. صافي ندير لكم هكذا باش تشوفوا بالطبع. Voilà. Alors هايديك roulée. Si والله غير y a eu هذاك le choc thermique parce que الشربات باردة وهي سخونة، donc voilà اتنفخت جات extra. وتقعد elle va garder هاد تقعد هكذا croustillante، aucun problème. Voilà. انا دوك نحط المقعده، نحطها طيب. بسم الله. Sabiha, c'est moi qui vous remercie, c'est avec un très grand plaisir. Alors voilà. نكملو نحط هادو مع برك انا من بعد ونكمل le reste. Voilà. هادي par contre طيب في عقلها شوية، نحطها طيب. ال four راهو سخون ما طفيتوش، نحطها طيب à 160. نسيمة انصر، عسلامة، الله يسلمك. Merci ma chérie، يسلمك. Voilà. Bon ما تحفتهاش بزاف. Donc voilà هاي ديك المقعده تاع الغرس وتاع اللوز، نحطوها طيب à 160. Et on a fini. صحة ولهنا الطيب نوريها لكم. ولا j'ai oublié زوج حبيبات راهم مقطعين، نكمل نحطهم داخل ال four. الله يسلمكم، merci beaucoup. فاتحة خلاف يسلمك، وصالح يسلمك، merci. Donc voilà, c'est très simple. انا من بعد نكمل هادو اللي قعدو. نغطي برك la pâte باش ما تبردش، plutôt باش ما يقيسهاش الهواء، et والعقده aussi. Voilà. الله يسلمكم، merci beaucoup. Donc voilà, c'est le dernier live تاع رمضان. تهنينا من الحلوه، الصحة ولهنا، وإن شاء الله سيدنا رمضان يتعاد علينا بالصحة ولهنا. إن شاء الله سيدنا رمضان يتعاد علينا بالصحة ولهنا. Et puis voilà. Merci beaucoup. نزيد نشدكم un petit moment le temps اللي طيب. هذا ما كان، صحة ولهنا، صحة ولهنا، إن شاء الله ربي يتقبل. Oui وداد، oui c'est très simple والله. Les gâteaux تاع زمان محسوب ما فيهمش بزاف التعب، et puis sont bons. امين حسيبه، oui امين. Samira, ma chérie, Samira Alaouach, merci. C'est avec un très grand plaisir. C'est avec un très grand plaisir. يسلمكم، merci beaucoup. Sinon, نصبروا شوية. هذا وين حطيتها. Je préfère نصبروا شويه باش نوريها لكم، comme ça كلها ندير une petite vidéo ونبوستيها et tout ça. Avec les enfants, c'est difficile de faire les gâteaux. Oui, ربي يقدر، ربي يقدر، c'est vrai, c'est vrai. انا mon mari تخلع، قال لي بصح علاش ديروا هكذا بزاف؟ ديروا حاجه زوج c'est bon. قلت له eh ben non, eh ben non، حنا c'est comme ça، لازم المقروط ولازم هادي ولازم الكعكعات ولازم التشارك ولازم les sablés ولازم ولازم. سهيلة، alors ال message تاعك راح. Merci beaucoup, merci. Donc voilà. الله يسلمكم، الله يسلمكم، merci beaucoup. والله يا نسيمة، oui. نسيمة حمود، واش راه؟ Ça va? Les enfants راهم بخير؟ Eh, quand on a des enfants, c'est pas évident. والله غير c'est pas évident. انا نشوف ma nièce برك اللي c'était la fille gâtée، ما كانت دير والو في دار باباها، كانت معزه مكرمه عند son papa الله يرحمه et tout. Elle était gâtée, même كي تجي لعندي انا كي كنت في الجزائر ما نخليها دير والو، tellement نحبها بزاف et tout. والو والو والو، يديها في المسخون ما ديرهمش. Donc elle s'est mariée، ولات الله يبارك عندها deux enfants. ان شاء الله ربي مجميع واحد راهو مشتاق الدريه، ان شاء الله ربي العزيز يعطي له يرزقو بالدريه الصالحه. Voilà, à l'occasion كي والمت كلام والمت كلمه. Donc الحمد لله نسيمه، الحمد لله يا ربي. Le grand bonjour à toute la famille. Donc ben voilà، ولات الطيب و avec deux enfants، وصلوا الرقاد تاع الصباح تاع رمضان راح و ben voilà. Donc franchement, c'est pas évident, c'est pas évident, c'est pas évident. رمضان مع دراري حاجه واعره. ايوا هذه هي الدنيا، هذه هي سنة الحياه، c'est comme ça، c'est comme ça. Oui، نطلعوا عليها كيفاش راهي، طويلها شوية الفورنو باش ما نعطلكمش. يسلمك سميرة، يسلمك ma chérie، merci beaucoup، merci. شتي يا نفيسة لا رقد لا سهرة. أبوية يعيشوا برك، هذا ما كان. نسيمة ça va mieux يونس، الحمد لله، والله غير الحمد لله، merci merci، il va mieux، il va mieux الحمد لله يا ربي. راهو مسكين بالماسك. هي même une grippe c'est contagieux، donc merci beaucoup، merci merci، ربي يحفظكم. وهبه merci ma sœur، merci. ايه شفتي سميرة كيش مكباده على بنت اختي، t'as vu، c'est ma fille، c'est ma fille. كي هي كي خوها، c'est tout ce qu'il y a d'ailleurs. وليدي y a pas différence، y a pas. Alors لا ولادها بو عليا مهبوله عليهم. اسيا سلطانه الحمد لله، ولا غير va beaucoup mieux الحمد لله. ايه يسلمك. شكون اللي قالت لي فحله على بقلاوه الترك؟ بو على بقلاوه الترك، elle est très facile، c'est un jeu d'enfant. لو كان درت لكم la pâte تاع، il viendra le jour ان شاء الله، il viendra le jour نهار je vais acheter une table en bois ولا ميدا وندير لكم ان شاء الله la vraie pâte، la vraie pâte تاع البقلاوه. هذه la pâte filo c'est terminé، توليو ما تزيدوش كامل تشريوها. بو عندي لا لا كاينين كاينين، وحنا هنا عندنا partout، هنا في ال jardin كاين، نخرج هنايا من الدار نصيبهم كاين partout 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 محطوطين. هذاك le désinfectant كاين كاين، و même هنا عندي كاين partout. Merci merci نادودو. امين رب العالمين، امين ان شاء الله، ان شاء الله c'est passager ان شاء الله. اي pour le moment الحمى تاع مقبل ما عاودتش ولات، c'est déjà bon signe. ودوك ندير له، دوك نكمل ال live ندير له une tisane تاع القارص ويغلي مع السكر والقرنفل، الزعتر، القرفه تاني، هادو ما كامل c'est très bon. Tu peux me rappeler la recette de المقعده؟ سامية la recette تاع المقعده la pâte bien sûr. شوفي la pâte تاعي انا elle est très simple، y a pas plus simple que ça، و elle est extra. كيلو فارينه في نص ريت ليدام، شوية سكر sucre glace. ونعطيك اللي درتها اليوم، انا درت رطل، j'ai mis 500 grammes de farine، j'ai mis pour avoir deux plateaux، يخرجوا لك deux plateaux. تحبي تزيدي تنقصي نقصي 250 grammes de farine نص رطل. Alors j'ai mis 500 grammes de farine، j'ai mis يا ربي j'ai mis 500 grammes de farine، 4 لتر ليدام. Alors ليدام واش درت؟ درت سمن ومارغرين، درت سمن ومارغرين، درت aussi شوية قريصه ملح في la pâte، ومن بعد درت زوج مغارف تاع العشاء تاع sucre glace، من بعد درت السمن، حكيت هذاك السمن مع la farine très très bien، j'ai bien sablé la pâte، ومن بعد طمي بالماء، pardon une cuillère تاع قهوة تاع la levure chimique، خميره الحلوة، وطمي la pâte بالماء ومزهر حتى تنطم، ما نعجنوهاش نطموها برك شوية طرية، وحطيها dans un sachet ولا un sachet de congélation وخليها تريح. ومن بعد minimum une heure. نزيد لها شوية برك. Donc c'est ça. C'est ça, هذه هي la pâte. Elle est très simple. نانو ميز، شكرا، ميرسي. من بعد انا كي يطيبو عبالكم الغرس حلو، bon اللي يحب الحلو يغطسها في العسل. ماشي شرط دركا، bon هادي c'est au moment de servir، c'est la même chose كيما مقروط العسل. Et ça se conserve une fois تبرد كالعادة une boîte hermétique ولا une marmite. يقعد الكاطو هو هو، mais tout ce qu'il y a يتغلف ب papier aluminium. انا ندير papier aluminium ونحط les gâteaux، نغلف ب papier aluminium dans une marmite ولا une boîte en fer. كريمة عليكم السلام. C'est rien ma chérie Samia, c'est avec un très grand plaisir. إن شاء الله elle est extra. هاد la pâte ندير بها تشارك مسكر، البنان تاع زمان، هادي هي la pâte تاعو، العرايش، هادي هي la pâte. انا j'ai toujours gardé cette pâte، elle est simple وتجي تذوب et puis voilà. كريمة يسقسي عليك الخير، merci، il va mieux الحمد لله. ايه je devais faire الغريبيه تاع الترك، بصح خلاص والله ما نديرها. Ah non بركات. نعطيلك، je vais poster. شوفي ما رايش في راسي، يديروا لها le sucre glace، فرينه، مايزينا، ولاد الدجاج. Je vais poster la recette بربي ان شاء الله، je vais la poster. والله ما راهي في راسي، راني كتبتها، donc je vais la poster، aucun problème، mais ما نديرهاش. خلاص c'est bon، عطيت ماينا بركات بركات. دركا نوضو لدنيتنا غدوه وغير غدوه، انسان يجوز، الله غالب، on est comme ça حنا، يسحق لازم نجوزو على الدنيا كيما تقولي سميرة la totale. الطياب ختمناها بحلوه العيد، et le bouquet، le nettoyage، voilà. سامحوني نطلع ال four. لا لازم نزيد لها شوية، هي normalement طيب في غردها و il faut pas تحمر. Alors اللي يعرفوا المقعده تتنحى، هي تتنحى légèrement. ايه سميرة والله العظيم كانت ربي يعطونا شهرية في رمضان. الله يجعلها في ميزان الحسنات ان شاء الله. هذا ما كان. Donc المقعده ما تتنحاش dorée. يسلمكم يسلمكم، ميرسي فريدة، merci tout le monde، merci. انا نحي المقعده، je pense que c'est bon، et puis ونخليكم tranquilles. Alors هذه من بعد ونقطعها pour البقلاوه. Après je vais la couper. هي شربت لي كامل، ما نزيد لهاش، non non c'est bon، ما نزيد لهاش الشربات. Très bien. Donc voilà. Karima, merci. Merci beaucoup. Allez بركة عليك. شوفوا ولا bon après الغرس من تحت c'est tout à fait normal يتحمر، c'est logique، ما نحرقش mais يتحمر c'est normal. نقول لكم حاجة بزاف هي تغلي. Attendez. شوفوا تاع اللوز هذيك من تحت، voyez طابت très très bien. انا ما نحبش ندير لها بزاف la levure parce que le الزين تاعها كامل اللي يروح تتنفخ بزاف، donc voilà. وهكذا سخونة c'est normal جات تذوب، donc حتى تبرد باش نشوفوا المقعده كيفاش جات. Donc voilà انا من بعد bien sûr au moment de كي نحطها في كي نروح نحطها في les caissettes في تباسه et tout، ندير لها غير بال pinceau شوية عسل يكون خفيف هكذا، غير شوية برك pour donner un peu de brillance و et c'est tout. Voilà alors انا نخليكم بخير وعلى خير ان شاء الله. نتمنى يكونوا عجبوكم هاد les recettes هادوما. Et puis oui, visuel c'est beau et je vous assure que c'est très bon. C'est très très bon. Alors اللي يحب يدير مور ما تتعسل هكذا à peine غير ب le pinceau، ولا تحبوا carrément la tremper dans du miel هكذا تعسلوها بالطبع، ديروا لها. كاين اللي يحب يدير لها شوية جلجلال من فوق ولا تخليوها هكذا، c'est à votre choix. D'accord. Alors voilà نقول لكم ان شاء الله نتلاقاو ولا كنا من حيين، نتلاقاو ان شاء الله نهار العيد، ندير لكم un petit coucou نقول لكم صحة عيدكم. Donc voilà انا نخليكم بخير وعلى خير، يعطيكم الصحة. Merci beaucoup كنتو معايا و merci pour vos messages. الله ينجعل كامل واش درتو، الله ينجعلها في ميزان الحسنات، وان شاء الله صدقه جارية على ميمتي، الله يرحمها ويوسع عليها، والله يرحم كامل المؤمنين. Donc voilà mes amis نقول لكم بقاو على خير، تقبل الله منا ومنكم ان شاء الله، وصحة عيدكم. نعيدوا ان شاء الله بالصحة والهنا، بالصحة والهنا pardon، يدخل علينا العيد بالصحة والبركة. Voilà alors بقاو على خير، نتهلاو في روحكم، في امان الله، مع السلامة. Au revoir tout le monde. السلام عليكم.